لو عملت الصابون وباظ منك او مثلا لقيتيه طري زي ما هو معايا كده، واحيانا بيعمل طبقه من الزيت، يفصل طبقه كده فوق الصابون من فوق، هنعمل له اعاده تدوير وهنخلي الصابون ده يكون قطع كده صلبه وكمان بجوده عاليه. وهجرب معاكم الرغوه في اخر الفيديو. تابعوا معايا الفيديو، ما تنسوش تعملوا اللايك، ولو اول مره تشوفوا القناه اشتركوا فيها وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اشعار بكل جديد. هنستخدم هنا حله ستانلس علشان هنرفع فيها الصابون على النار. ما تحطيش الصابون في حله الومنيوم علشان بتزرق او هتبدا تتخرم منك. وبعدين باخد الصابون كده واقطعه حتت علشان اسهل ان هو يدوب معايا بسرعه. وزي ما انتم شايفين قلب الصابونه عامل زي العجين بالظبط، برغم ان بقاله اسبوعين وبرده لسه ما نشفش. والسبب في ان الصابون باظ مني وهي الصودا الكاويه او البوتاص. زي ما انتم شايفين متكتل كده وطايل رطوبه، والمفروض ان هي ما تكونش مكتله كده، المفروض ان هي عباره عن قشور، فهي عشان كده بوظت معايا الصابون، لان بقالها فتره عندي كبيره قوي مركونه، وكمان الكيس كان فيه قطع وما خدتش بالي. وطبعا انا اخدت اللي هو كان سايب فيها واستخدمته وبرده بوظ الصابون. وبعدين بقى باخد هنا كوبايه من الميه واحطها على الصابون، وبعدين بناخد الصابون ده ونرفعه على النار، بس النار تكون هاديه خالص، اهدى نار عندك في البوتاجاز، لان لو النار عاليه هتلاقيه شاط من تحت منك. وبعدين بقى بجيب حاجه كده بلاستيك، يعني اي كوبايه اكون مستغنيه عنها، وبحط فيها نص كوبايه من الميه، وبعدين بنزل عليها بمعلقتين كبار من السكر علشان نزود رغوه الصابونه، وكمان معلقه صغيره من الملح علشان نساعد على تصلب الصابونه. وطبعا انا بنزل هنا بالسكر والملح علشان ادوبهم الاول، ودي خطوه مهمه ان انت تحط الملح والسكر في الاول وتدوبهم، لان لو نزلت بالمكون اللي بعد كده عليهم هتلاقي السكر مش هيدوب معاك وهيعمل تكتلات، وهو الصودا الكاويه. لو نزلتها الاول وبعدين نزلت بالسكر عمره ما هيدوب معاكي ابدا. فهندوب السكر في الاول وبعدين بننزل عليه الصودا الكاويه زي ما انتم شايفين، دول معلقتين كبار. وبعد ما بدوبها كده بحطها في حمام مائي يكون متلج علشان الصودا الكاويه تبرد معايا خالص. وبعدين بقى بلبس كيس في ايدي كده او جوانتي، انا ما عنديش جوانتي فلبست الكيس علشان بيحمي ايديا كده من الابخره اللي هتطلع من الصابون، علشان بتكون ضاره جدا وبتسبب جفاف في ايديك، وممكن كمان توصل لدرجه الحروق، لان البخار بتاعه بيكون صعب قوي. وهقلب كده الصابون، بصوا بدأ يدوب بسرعه ازاي، لان هو اصلا الصابون طري، مفيش بس غير الجزء اللي هو الطبقه الخارجيه للصابون هي اللي ناشفه شويه، وهي اللي ممكن يفضل منها قطع معايا. فهقلب لحد ما يدوب على قد ما اقدر، وما هتزوديش ميه اكتر من كده علشان الصابون يتصلب معاكي، لان لو كترت السوائل يبقى هو الصابون مش هيتماسك معاكي كويس، او بعد ما ينشف كده هتلاقيه لسه برضو طري، او عامل زي ما وريته لكم في اول الفيديو، بيكون عجينه من جوه. وبعدين بقى بعد ما دوبت الصابون كده، شايفين داب خالص ازاي، هنزل عليه على طول بالصودا الكاويه. وطبعا بنكون مهديين النار في المرحله دي. بصوا الكيس حمى ايدي من حاجات كتير قوي، شايفين الصابون اصلا سخن وجع على ايديا وعلى الكيس، فهو كده انا حميت ايدي من اي حاجه هتطلع او هتلمس ايدي. نزلت كده بالصودا الكاويه اللي دوبناها وهقلب. وطبعا انا هنا يعني هديت النار خالص، وبتكوني لابسه كمامه، اكيد تكوني لابسه كمامه، علشان الابخره اللي بتطلع في اللحظه دي بتكون صعبه جدا ومش هتقدري تتنفسيها خالص. وكمان نزلت هنا بنص كوبايه من الدقيق وهقلب. ومقدار الصابون اللي انا عاملاه ده كان حوالي يعني 8 كوبايات من الزيت المستعمل، فحطيت لهم الكميه اللي انتوا شفتوها من الصودا الكاويه والدقيق. طبعا بقى لو الكميه اكبر بتزودي او بتضعفي الكميه. وهنقلب كده شويه حوالي 5 دقايق بعد ما حطينا الدقيق والصودا الكاويه. وطبعا قبل ما ابدا خالص بكون مجهزه الكرتونه اللي هحط فيها الصابون وفرشه فيها الكيس بتاعها، لان الصابون بيجمد بسرعه جدا، مش هتلحقي حتى تفرديه في الكرتونه. بصوا شايفين شكله عامل ازاي، يعني لو سبتيه دقيقه واحده بس هتلاقي الوش بتاعه ده نشف خالص، ومش هتعرفي ان انت تفرديه ولا تشكليه خالص. وفي المرحله دي بتكوني سريعه علشان تلحقي ان انت تفردي الصابون، لانه بينشف كده من على الوش خالص، يعني مجرد ثواني بيكون ناشف. فانا هنا عشان لابسه الكيس في ايدي برضو سويت الوش كده بالكيس اللي انا لابساه. طبعا مش هينفع تعمليه بايديكي خالص لان هيحرق ايديكي، لان هو سخن وكمان في صودا كاويه. فانا عشان لابسه الكيس او تكون لابسه جوانت ممكن تعمليه زي ما انا عملته كده. هحاول اخلي الوش كده يعني متساوي على قد ما اقدر. هو الصابون ده بيكون يعني في فراغات كده من جوه، لان هو اصلا يعني عملنا له اعاده تدوير، لكن جوده الصابونه زي ما هي، ما حصلهاش اي حاجه خالص.
ولو لقيت الصابون بينشف من على الوش بس لكن من ارضيته من تحت لسه طري، بتقلبيه على الجنب التاني. يعني الصبح مثلا اقلبيه على جنب وبالليل اقلبيه على جنب، وما تحطوش في الشمس خالص، يكون في مكان كده رطب وساقع شويه علشان يساعد على تصلب الصابونه. الصابون ما شاء الله بقى قطعه واحده زي ما انتم شايفين. هو لونه غامق لان هو اساسا في الاساس لونه غامق، علشان انا كنت ضايفه له قشر برتقان كتير وكمان قشر ليمون، فعامل معايا اللون الغامق اللي انتم شايفينه. وكمان عملنا له اعاده تدوير، فالصابونه طبيعي بتكون لونها غامق، بس الجوده لسه زي ما هي ما شاء الله، ما حصلهاش اي حاجه. وهجرب معاكم الرغوه دلوقتي وهنشوف مع بعض. بصوا بقى، انا جبت شويه ميه ودلفه، ودي رغوه الصابونه ما شاء الله بجد والله. الصابونه تحفه وحلوه، واحلى من انك تكوني كمان مصنعاها وظبطت معاكي من اول مره. بجد رغوتها حلوه قوي، وبرغم ان الصابونه حطيتها في الميه وبرده محتفظه بصلابتها وزي ما هي ما حصلهاش اي حاجه. انا اختصرت الفيديو على قد ما قدرت، علشان في ناس بتمل وبيقعدوا يقولوا لي انت بتتكلمي كتير والفيديو طويل، فانا اختصرت وقت الفيديو بقى حوالي تقريبا 6 دقايق وبس. ده كان فيديو النهارده، اتمنى لو عجبكم ما تنسوش بقى تعملوا لايك، وكمان لو اول مره تشوفوا القناه اشتركوا فيها وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اشعار بكل جديد.